اسلام صادق كتب عن واقعة امام عاشور اللي راح التمرينات، اللي التزم بالعقوبة. قال لك ايه؟ معلومة مؤكدة. يعني انا اسف والله، اسلام صادق اول كلمتين بعدها معلومة مؤكدة، انا لازم اقف اقول ازاي؟ ايه اللي جاب القلعة جنب البحر؟ احد افراد جهاز المنتخب الوطني هدد امام عاشور بعدم التواجد في كأس العالم اذا لم ينهي ازمته مع النادي الاهلي، وهو احد الاسباب الرئيسيه لانتظام اللاعب في التدريبات منفردا. فيجي له بقى مين؟ محمد مراد المتحدث الاعلامي عن المنتخب، يقول له ايه بقى؟ معلومه غلط 100%. كم انت بخيل صديقي محمد. 100% بس يا راجل، 100%. راجل 100%، قول له مليون في المية، قول له مليار في المية. هو بيرمي على ايه؟ بيرمي على ان النادي الاهلي، انت مفكر اللاعب خايف من النادي الاهلي ولا خايف من العقوبه؟ ده عشان المنتخب. فقال له معلومه غلط 100%. رساله للمجلس الاعلى للاعلام في 17 مارس 2025، ده كان عقوبه حضراتكم، وكان هناك وعد برصد الصفحه. نقول لكم دلوقتي المسؤول الاعلامي عن منتخب مصر قال ان المعلومه غلط 100%، يعني تكررت المخالفه. في ناس فعلا هتلعب على النادي الاهلي وبتبتزه في كل وقت، طول الوقت بقولها مره واثنين وبعيدها للي ما سمعهاش قبل كده. احنا مش مدينه فاضله، الاهلي ليس المدينه الفاضله، لكننا دوما المدينه الافضل. في مؤسسه ولا اي كيان في العالم ما بيحصل فيه اخطاء؟ احنا بنتعامل مع الاخطاء ازاي؟ تطبيق اللوائح والقوانين. بس هو ده قدر النادي الاهلي، ان الكل يحاول يعمل مشكله ويردد كلمتين حتى لو بالكذب عشان يكبر، لان الكل امام النادي الاهلي بيكون صغير.